سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ومهنيين ومرتاحين. Alors اليوم ان شاء الله جيتكم ب une vidéo différente ان شاء الله تانيت. اليوم حبيت ندير لكم une vidéo على تحضيرات رمضان، d'accord؟ نبداوها من nettoyage ونروحوا les achats ومن بعداتيك نروحوا la préparation تاع les plats اللي نقدروا نديروهم في ال congélateur، حاجة اللي لازم نديروها في ال congélateur، surtout هاد la façon، c'est هاد l'organisation، surtout البنات الخدامات كيما حالتي، parce que في رمضان، شوفوا علاش انا ن organiser روحي هكا البنات، parce que رمضان واعر، parce que نخدمو، parce que نجيو نلتهاو بالدراري، تجي لازم تقري الدراري، تلتهاي بالدراري، لازم الفطور يطيب، لازم تاكلي، لازم ترقدي، لازم تنوضي، لازم تصلي، لازم تروحي تخدمي. Donc c'est très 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 compliqué. رمضان شوية واعر كون ما تكونش l'organisation. C'est pour ça انا باش ما نعيش روحي، parce que كي يلحق رمضان، يدخل علينا ان شاء الله بالصحة ولهنا والربح ان شاء الله والخير، يصيبني ما يصيبنيش عيانه، épuisée، fatiguée من هذاك ال nettoyage والجري وال stress et tout ça. Donc نبدا à l'avance ونكمل في الوقت ويكون عندي كلش واجد، الدار propre، malgré خدامه، malgré نكمل à la dernière minute. Surtout حنا هنا كنتو تعرفوا كيفاش في l'étranger، ما كان لا رمضان لا والو، تخدمي وقاتك هما تكملي على 5 ولا 6، تدخلي تجري طيبي، ça se fait pas. Donc انا في رمضان البنات حاجة ما تخصني. في رمضان شغل كي نحط الطابله تاعي شغل comme si وحده اللي قاعدة في الدار، وبالك وحده اللي شاطرة encore، قاعدة في الدار وشاطره. يعني الطابله تاعي تصيبوا فيها كلش، من الخبز، من les واش يسموهم هادوك، les tartelettes، من هادي، من كلش كاين عندي، بلا ما نتعب، بلا ما نشقى، كلش من التحضيرات ومن l'organisation. هذه هي la clé، التحضيرات و l'organisation قبل رمضان. C'est pour ça قلت ن partager ها معكم وان شاء الله تستفادوا. Les filles، s'il vous plaît، الا استفدتوا likez la vidéo، partagez وها باش t'encouragez وني، وان شاء الله نزيد ن partager معكم les plats، كيفاش ن congeler هم، كيفاش ندير بزاف حوايج، الدجاج كيفاش ن préparer plusieurs types تاع الدجاج، كيفاش نوجدو كلش، كلش ن préparer معكم ان شاء الله. Mais واش لازم t'encouragez وني، d'accord؟ Bon، نبداو. انا كيفاش نبدا les préparatifs تاوعي؟ شوفوا، رمضان ان شاء الله الا كتب ربي راهو رايح يطيح le 10 مارس. هكا نتوما في الجزائر عندكم 6 semaines، هكا عندكم، حب يقول عندكم 6 week-ends، انا عندي غير 5 week-ends. وعلاه عندي غير 5 week-ends؟ Parce que ان شاء الله الا كتب ربي يطيح بالحد رمضان، donc اوسطاني ال week-end هذاك، parce que حنا week-end تاعنا السبت والحد، وانتو عندكم الجمعة والسبت، donc انتو عندكم 6 week-ends. هكا تقدروا تبداو من غدوه ان شاء الله. اللي تكون شاطرة وتحب تبدا من غدوه تقدر، اللي ما تكونش شاطرة ولا تكون عيانه وماشي حابة وماشي وجده روحها تقدر تبدا à partir de la semaine prochaine ان شاء الله. اليوم رانا le 2، la semaine اللي بعد le 2، d'accord؟ تقدروا تبداو. انا الاسبوع الاول تاعي اللي هو حيكون غدوه ان شاء الله، انا قسمته على 5 semaines parce que عندي 5 semaines قلت لكم في يدي. الاسبوع الاول ح nettoyer les chambres، d'accord؟ انا les chambres تاعي ماشي موسخين les filles، donc week-end واحد يكفيني. Même البنات اللي قاعدين في الدار تروحوا معاهم بشويه، اليوم ديروا chambre، غدوه ديروا chambre. Donc انا les chambres تاعي propres، نضل à chaque fois nettoyer، chaque شهر ولا شهر ونص ولا nettoyer كلش من الفوق للتحت، donc les chambres تاعي elles sont propres. Anyways، de toutes les façons انا لازمني ندير nettoyage تاع les chambres، donc نمسح الحيوط، نبدل الطريات، ن cleaner هم، نقي الطريات، نبدل الفراشات، نبدل les tapis، نمسحوا الحيوط، كنت تعرفوا، نحو la poussière، نحو الا كاش ما كاين، ونديروا الدواء، الا كاين دواء تاع الحطب نديروها، الا كاين دواء تاع دوك les bestioles كيما الدبانات، كيما كل واحد واش عنده في دارو، نديروا الدواء. هذه السمانه الاولى، حاب يقول غدوه ان شاء الله راح ندير nettoyage تاع les chambres كامل، d'accord؟ الاسبوع الثاني اللي بعده، حاب يقول واش حندير؟ حندير nettoyage تاع le salon. هنا les filles، le salon الا كنتو تقعدوا فيه، كان غرفة تاع القعاد كيما نقولوا، بيت القعاد و même temps salon تستقبلوا فيه الضيوف، ما ديروهش، خلوه قبل، juste قبل من رمضان، حاب يقول juste قبل ما ديروا الكوزينة باش ما يتوسخش. Même un conseil البنات اللي عندها الدراري ويمسوا كامل ويمسوا بيديهم مسخين وكامل، كيما نقولوا les stores وكاع، خلوهم la dernière minute وعلقوهم. المهم، السمانه الثانيه، الاسبوع الثاني، حندير تنظيف غرفة الجلوس اللي هي le salon. Le salon سهل، اكو عارفين، les fenêtres، التواقي، الطريات، الزرابي نمحوهم بدلوهم، الحيوط نمسحوهم. الا كنا مخبيين la vaisselle تاع رمضان في الصالون نجبدوها نحطوها من القدام، نقدموها يعني. Plus نديرو انا هنايا تاني، parce que الصالون تاعي سهل ما فيه والو، ندير معاه واش اسمها يا ربي، salle de bain. La salle de bain elle est propre تاعي، ما فيها والو. تانيت ندير la salle de bain وندير واش يسموه، الدروج. انا عندي الفوق والتحت، donc ندير الدروج. هادو كامل la semaine prochaine ان شاء الله، d'accord. La troisième semaine اللي بعدها ان شاء الله راح يكون الشغل الكبير اللي هو ال kitchen، la cuisine. La cuisine البنات تاخذ وقت و la cuisine صامطه، donc انا la cuisine ان شاء الله حنديرها السمانه الثالثه، d'accord. السمانه الثالثه، وعلاش نديرها قبل من رمضان ب 15 يوم البنات؟ C'est parce que نحب ندير la liste تاع les achats تاوعي، نفرغ ال congélateur، نشوف، والورقة وستيلو في يدي، نقي ال congélateur، منها نقية ومنها ندير l'inventaire، واش عندي واش ما عنديش، واش نسحق واش ما نسحقش، فهمتوني؟ La liste نكتبها، نزيد نروح les tiroirs، bien sûr نقيو les tiroirs وكامل، و la liste في يدي، وخاصني هادية وخاصني هادية وخاصني هادي، نكتب كلش في الورقه. الورقة وستيلو هي ستيلو هما حبابكم يا البنات، هذه هي، c'est un conseil. الورقة وستيلو ما تضيعوش كامل، surtout البنات اللي شغل هذا من بداو حياتهم وكامل. De toutes les façons، même الا كنتو قدم، لازم الورقة والستيلو. انا ما نقدرش نعيش بلا ورقة وستيلو، ما نكذبش عليكم. نديرو قلت لكم الاسبوع الثالث تنظيف المطبخ. تنظيف المطبخ قلت لكم هاي لك ورقة وستيلو، انا كتبتها لكم. نظفوا ال congélateur، نظفوا الثلاجه، رانا chaque fois نظفوها، على بالي بلي كاع الناس تنقي الثلاجه، الفريجيدير تاعها، mais ال congélateur ما نقوش دائما. Donc la veille نحلو la prise ونخلوه يديكونجلا، ومن غد كي نبداو ال nettoyage نبداو به، هو الحاجة الاولى، هو ولا الفريجيدير نقوهم. من بعداتيك واش نزيدو؟ Bien sûr نديرو تنظيف كامل، نقو الا عندنا la vaisselle، كيما نقولوا عندنا friteuse نقوها، عندنا par exemple، je sais pas انايا، كلش يتنقى عندكم، la hotte تنقيوها، تنقيو كلش، تنحيو الزرابه، الغسيل، كلش يتنقى. كنت تعرفوا كاع البنات يعرفوا كيفاه ينقيو الكوزينة تاعهم. ورقة وستيلو في يدكم البنات. الا عندكم vaisselle خاصتكم، كسكاس خاصكم، طنجره خاصتكم، عندكم فلفل كحل خاصكم، عندكم je sais pas انا، كلش يتكتب في الورقة وستيلو وديروا l'inventaire تاعكم، واش خاص واش ما خاص. الاسبوع الرابع واش راح نديروا؟ الاسبوع الرابع تاع les achats. كملنا nettoyage، نقينا الدار تشعل، نجوزو المشتريات. هنايا المشتريات واش راح نشرو؟ نشريو يا اما كاين اللي عنده كلش، كاين اللي خاصاتو حاجة تاع la vaisselle، نسحقوا المنتوجات اللي هما واش نقول لكم، كاين كلش، كاين par exemple راني دايرة la liste تاعي، واش عندي، les achats تاوعي. عندي السكر، عندي الفارينه، la levure boulangère، la levure chimique، la vanille، la semoule اللي هي الدقيق، الزبده، الزيت، les épices، نشوف واش عندي واش ما عنديش نشري، الحشاوش هادوك، هاي كيما نقولوا الكليل، هاي المعدنوس ناشف، هاو الحشيش ناشف، la maïzena، اللي حب يشري الكاوكاو والجوز، اللوز، نشريو كيما نقولوا وش يسموها، العينة، المشماش، مزهر، السمن، la pâte feuilletée باش نخدموا les tartelettes، القهوة، le lait en poudre parce que نسحقوه دايما في الكوزينة، les bouillons cubes اللي يطيب بيهم، le thon، la mayonnaise، ال moutarde. المهم ليستا كبيرة، الكسكس اللي يخدم بالزبيب، اللي يخدم بالجلبانة، يعني كاين ليستا كبيرة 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 بزاف. ال vinaigre، واش يقولوا له ال vinaigre، الخل، le miel، واش يقولوا له le miel، le miel يا ربي، le miel honey، ال miel، والله هي بنات نسيتو، سامحوني، نسيتو اسمه ال miel، العسل، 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 ال citron، هادو كامل يتشراو، فهمتوني؟ لا لا، ال citron خليوه مع الحوايج، مع ال frais. Donc هادوما كامل يتشراو، plus الا خاصتكم كوكوطا، الا خاصتكم طنيجره، الا خاصتكم، هادو كامل يتشراو، d'accord. الاسبوع اللي موراه. Parce que هادو كي تفوتو تشريوهم ديروهم في les boîtes، تغلقوهم، تحطوهم، c'est des trucs اللي ما يفسدوش. كيما حنا عندنا les olives يتشراو في البايط، ما نشروهمش fraîches كيما في الجزائر. Donc les olives نشريهم في les jarres، نشري la jarre ونحطها تتخبى. نشري les olives الخضوره، نشري les olives الكحوله. الخضر ندير به واش يسموه يا ربي، ندير به طاجين الزيتون هذاك الكبير الشباب. En fait البنات اللي راهم هنايا عندهم في l'Europe هنايا، اللي عندهم Lidl قدامهم، جابوا هذاك الزيتون الخشين الشباب، جابوه سوا مع رمضان، راهو عند كاين في Lidl، تقدروا تروحوا تشريوه. هذيك البلاره الكبيرة تاع الزيتون الخضر هذاك، انا بهذاك ندير طاجين الزيتون. زيدوا واش تاني يا البنات؟ فكروني. ومن بعد تيك السمانه الخامسه. السمانه الخامسة واش نديرو؟ نديرو هنا نبداو نوجدوا les trucs à congeler. انا واش نخدم؟ شوفوا البنات، انا باش قلت لكم الطابله تاعي في رمضان شغل تاع وحده اللي قاعدة في الدار وتكون شاطره، d'accord؟ تصيبوا عندي les tartelettes، تصيبوا عندي les quiches، تصيبوا عندي البوراك tout le temps ما يخطيش، تصيبوا عندي الشليطه. حنا في الجزائر الناس كاين اللي يحبوا يديروا الشليطه، كاين اللي يحبوا يديروا يقولوا له الحميس، كل واحد كيفاش يحبوا. العجينة تاع البيتزا، الخبيزات الصغار نحشيهم نفرسيهم، la tomate، نوجد la sauce tomate، نوجد la sauce béchamel باش نخدم بها les gratins. نوجد قلت لكم خبيزات صغار، نوجد les gratins، au moins عندي deux gratins نديرهم في ال congélateur واجدين. هاد les recettes ان شاء الله كامل راح نبارطاجيهم معكم الى encouragيتوني bien sûr، سامحوني. عندنا تانيت après عندنا les واش نبريباري تاني تانيا. عندي par exemple الدجاج، الدجاج ياخذ لي وقت. Alors franchement البنات، وحده اللي خدامه من صباح العشية وتجي لازم تقري دراري ولازم تلتها بهم وتوجدهم وتطيب العشاء، c'est pas possible. وطيب وهي صايمه ورمضان والعيا وخدمه نهار كامل، c'est pas possible. Donc انا هكا دوكا قبل ما يلحق رمضان قلت لكم la dernière semaine نشري حوايج ال frais. نشري par exemple الدجاج، نشري الدجاج، نشري الصدر نرحيه، نشري les cuisses تاع الدجاج. Par exemple الدجاج واش ندير به؟ شوفوا البنات، راني حطيت لكم واش نوجد. نوجد شليطه، نوجد les pains بكامل الانواع تاعو، نوجد les tartelettes، que ce soit ب la pâte brisée ولا اللي نديرها حلوة ولا اللي نديرهم مالحين، les sauces. شوفوا par exemple عندي ال poulet. ال poulet واش ندير؟ نخدم des poulets، ال poulet ب les boulettes، اللي نخدم ب les boulettes، نخدم les boulettes ومن بعد تيك نستعملهم في الطياب. واجدين les boulettes نكونجليهم ونستعملهم في الطياب. نخدم les escalopes كاينين، نفارسيهم ونربطهم ونوجدهم. Les cuisses نباني، وواحد اخرين les escalopes نبانيهم و les cuisses نمارينيهم، كلش واجد. ونشري هذوك les trucs اللي يطيبوا فيهم في ال four تاع الالومنيوم، نغلق عليهم ونكتب لهم la date وكلش واجد البنات، كلش واجد. حتى la veille تاع رمضان كي ندير حاجة حلوة نزيد نطيب بزياده الشربات، شربات اللي نديرو بها، يا ربي واش نقولوا، اللي نشربوا بها الحلوة تاعنا، تاع الحلوة تاع لاتاي. نوجدها parce que عارفين بلي ما تفسدش، نوجدها نديرها في قرعه ونخليها في frigidaire. La prochaine fois وين تخصني حاجة حلوة ما نعجزش parce que déjà عندي الشربات واجده، d'accord؟ قلت لكم البنات، انا حتى من la sauce tomate نوجدها ونديرها في ال congélateur و la sauce béchamel نوجدها، برك نبورسيونيهم dans des portions صغار، قسمان نسحق قسمان نجبد. Par exemple نحب ناكل الاخرين panés، les escalopes panées، نجبدهم يكونوا واجدين غير نطيبهم برك. المهم كلش يكون واجد. ان شاء الله يا ربي تستفادوا من واش درت لكم هنا البنات. انا ان شاء الله الا كتب ربي و encouragيتوني اني رايحة ندير لكم كل مرة ندير لكم كيفاش راني préparer، واش ندير، نبارطاجي معكم les achats تاعي، واش شريت واش ما شريتش. وان شاء الله تونكوراجيوني، وان شاء الله رمضان يدخل علينا بالصحة ولهنا ويصيبنا مهنيين ومرتاحين. وما بقى لي ان شاء الله ما نكون نسيت والو، هذا ما كان. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو la prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.